تريد مثل هذا الصوت؟ أين تم توقيع اتفاقية جنيف؟ يا أخي ما هذا السؤال واضحة في أسفل الورقة. نفتح الكروم، نتوجه إلى موقع 11 لابس كما هو موضع في الأعلى. تختار معلق صوتي. في حال عدم ظهور صوت آدم حساب على الموقع سوف يظهر. عدل الإعدادات، طبعا نختار اللغة العربية. بعدها نكتب النص المراد تحويله إلى صوت، ثم نضغط جنريت ونعمل تنزيل. مبروك عليك. ولكن كيف